أنا بفتخر إني حامل اسمك، بس ما عندي ولا طريقة لكافئك على كل شيء قدمت لي إياه. أنا آسف بابا، لأني ما طلعت قد توقعاتك أبداً. أحلى شي صار بحياتي كلها إنه أنتو أهلي. شكرا. أستاذ، أنا رح أجي معك. لا. أستاذ. نارين، نارين. بوجا، بوجا. تحياتي يا حكيم. تحياتي. هاي خليها عندك، ما بدي اياها. ايه معلش، احسن احسن. الحياة صايرة بدك شيء ابني؟ ايه معك حق. أنا بس بدي أشعر بالراحة. نتمنى الخير والسلام يا عم، نتمنى الخير والسلام يا عم. نارين، ندمك أفضل شيء لحتى تشعر بالراحة. إنك تندم من قلبك وتطلب السماح منهم، أكيد كل اللي بتحبهم بيسامحوك. الخير والسلام. أنا ظلمت أغلى تنتين، بالأول أمي اللي ربتني وتعبت علي، والثانية أمي اللي حملتني ببطنها 9 شهور، أنا زليتها. آسف بوجا، بترجاكي سامحيني. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.